جريمة عشناها ودوزتها في حياتي لما كنت في الشرطه، وتنبحث من وراء هذا باش هاد الجريمة توصل الناس ويعرفوها ويتعرفوا عليها ويتاخذوا منها احتياط. كنت واحد الوقت خدام في مدينة صفرو، كنت في الشرطة القضائية، كنت في la PJ. واحد النهار كنت في الديمومه، خدام في الديمومه، كنت خدام وخبرونا قالنا ودي واحد الحمام ديال الرجال فيه واحد السيد سرقوا لي حوايجو، ما خلاو ليه والو حتى حاجة. انتقلنا لعين المكان واستقبلنا السيد اللي مثل بالحمام ودخلنا وقلنا ها هو السيد. لقينا واحد السيد جالس عريان عزكم الله، لابس غير واحد الشورت وجالس وتيبكي وكذا. اش وقع؟ قال لك اسيدي انا جيت نعوم، حطيت حويجاتي هنايا وانا عاد خلصت 100,000 فرانك، تنخدم هنايا في شي زيتون وكذا، تخلصت 1000 درهم، درت حويجاتي غنمشي عند وليداتي، جيت قلت نعوم نغسل حالتي، خرجت داو لي الحوايج. داك الراجل اللي مقابل الحوايج ما ردش البال، ما شاف والو. ودوك الناس اللي تيقابلوا الحوايج غتعرفهم مساكن تيعياو النهار كله هما جالسين مقابلين الحوايج في ساعة ما تردش البال كذا كذا، راك تعرف هذوك الناس تعرفوهم. عيطنا لمول الحمام، المالك ديال الحمام جا، قلنا له يا ودي راه خص شي حل اول لهذا الراجل دابا، هذا الراجل غنديروا ليه محضر وغنديروا ضد المجهول لان ما عرفتش شكون سرق الحوايج، ولكن الراجل ما يبقاش هكا، شنو غنديروا حنايا؟ شنو غنمشيو نكسيوه ولا هذا؟ قلت ودي اش غادي نديرو؟ قال لك انا غادي نمشي نجيب لي حويجات يلبسهم وهذا وهذا. ناض واحد محسن تا هو كان في الحمام، قال لك اودي حنا جايين، حنا ساكنين غير هنايا وهذا. ايوا جابوا لي تريكو هذا والصباط وكذا، واحد في ستار خويا جاب لي هذه. تعرف المغاربة حنا تنديروا الخير وناس معروفين بالخير surtout في هذه المواقف. ومول الحمام قلنا ليه اودي دابا راه مشات لي مسكين 1000 درهم هي اللي تكسب، شنو غنديروا في هذا المشكل هذا؟ هو القانون تيقول بانه اللي مشاو للحمام، اللي مشاو للحوايج في الحمام راه عنده حق في الثلث ديال ما داكشي اللي مشى ليه، يردوا ليه الثلث ديالو ولا كذا ولا كذا، هذه هضره اخرى. المهم داك السيد قال لك اودي شنو نقول لكم، غادي نعطيه 50,000 فرانك. قلنا له عطية 50,000 فرانك احسن من والو. حنا الدراري عطا واحد الراجل حتى هو واحد 100 درهم تما، واحد عطاه. المهم حتى حنا ساهمنا بواحد المبلغ، كملنا ليه 1000 درهم وديناه معنا la permanence ال commissariat، ودرنا ليه محضر اش مشى القميجه فيستا كذا تا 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 تا، هذه سروال زرق قميجه زرقاء كذا، ودار المحضر ديالو ودرنا مذكره بحث ضد مجهول. ودينا داك الراجل اللي اساس الحوايج تيقول انا ما شفتش شي، ما رديتش البال، ما عرفت الله اعلم ما كذا. جاتو دازت على هذه القضية تقريبا 10 سنوات، دازت على هذه القضية هذه. وانتقلت انا من مدينة صفرو الى مدينة بن القصيري. 10 سنوات بزاف. واحد النهار جالس في الديمومه، وكان ديك الساعة رئيس ديال الديمومه، انا رئيس الديمومه. وجي عندي داك السيد وعيطوا لنا لواحد الحمام، قال لك واحد الحمام واحد السيد سرقوا لي حوايجو. حمام، مشيت لذاك رئيس الديمومه، مشينا للحمام، ودي هاد العمل عادي عندنا حنا البوليس، انت تمشي للتدخلات، انت تكون كلب الديمومه. ودخلت للحمام ولقيت نفس الشخص وعقلت عليه، عقلت عليه لانه راجل حسب ساهل باش تعقل عليه حسب وجهه وداك الشيء وهذا وكذا، عقلت عليه وبقيت تنشوف فيه. قلت له منين انت؟ قال لي ودي انا من مكناس. ايوا جيتي دير هنا؟ قال لك ودي انا خدام مع واحد الطاشرون هنايا في طريق فاس. وجيت جيتي دير بالقصيري، جيت عند واحد العائلة ديالي وما لقيتهم شيء، وجيتي للحمام، وجيت سيدي الحمام وكي وقع لك؟ اسيدي عمت حطيت حويجاتي وخرجت وهذا وهذا، وراه عندي شي فليسات مشاو ليا. قلنا لي شحال مشارك؟ قال لنا 1000 درهم. وقلت في راسي هاد خينا مكلخ، كون غير بدل شوية قال مشات لي 50,000 فرانك ولا 150,000 فرانك، هو ديك 1000 درهم كان ديما تيخدمها صفرو 10 سنين في صفرو، وقال 1000 درهم وتلاقيناه بالقصيري. اقسم بالله وقال 1000 درهم. ديك 1000 درهم زادت وراتني بانه هذا هو نفس الشخص اللي خدمت هذه الخدمة وعقلت عليه. ما قلت ليه والو، ما قلت ليه والو. عيطنا لمول الحمام وجا وحلينا المشكل، وكالعادة جابوا لي حويجات وهذا، وهنا يدور معاه ودور معاه وطاطا وطاطا، وجبنا الديمومه. جبنا الديمومه وانا راسي داخ، وهضرت مع واحد العنصر خدام معايا، خرجته برا من الديمومه، قلت ليه شتي هاد السيد هذا راه عقلت عليه انا في صفرو، هاد اللعبة هادي ديال الحمام مشاو لي حوايجو في صفرو. قال لي هو ما يمكنش، قلت له اقسم بالله هذا مشاو لي حوايجو في صفرو. قلنا لي la carte ديالك، قال لي la carte ساكن امكناس، la carte ديالو في صفرو ساكن امكناس، ديما امكناس، ساكن امكناس. وقلت له الدري دابا كيفاش هاد اللعبة هادي تخينا هذا واش تيدير، ولكن فين حوايجو باش دخل الحمام، هذا هو بيت القصيد. وهضرنا وتذكرنا وناقشنا بعضياتنا وقلنا هاد حوايجو تيجي يديو بشي واحد، شي واحد تيتبعو للحمام تيزيد الحوايج تيخرج، وهذا تيدير هاد ال combine تيدير الحوايج وتيخرج. شتي اش غنديرو؟ غنكملو المحضر ديالو ونساليو ونتبعوه نشوف فين غيمشي، واش عنده شي دار تيكري هنا، واش كاري في l'hôtel، واش عنده شي عائلة، واخا يكون ديك العائلة نشوف واش شي واحد من ولاد ديك العائلة جا دار الحوايج، شوف واش غنديرو. فعلا تبعناه وكان الليل، كان الليل وتبعناه، بقى غادي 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 وحنا عن بعد تابعينه، وراد بالو مرة مرة تيدور راسو وتيشوف. عرفنا تاكدنا بانه خايف نكونوا تابعينه، لان غادي تيوقف وتيبقى يشوف هذا وتيزيد. تبعناه حتى لواحد القهوة في الخرجه ديال بلقصيري، هو يدخل القهوة وخرج مع ثلاثة د الناس، جوج د الناس ولا هو الثالث، خرج معاهم هازين واحد ال sac في يديهم وخرجوا بثلاثة وبقاو غاديين، وبقينا تابعين وبقاو غاديين للطاكسيات، ولكن في الطاكسيات وقفنا، ركبوا في الطاكسيات شدينا باش يخرجوا من القصير، شديناهم وجبناهم من la permanence. لقينا حوايجو هو عند واحد في ذاك ال sac، حوايجو محطوطين عند واحد من دوك اللي كانوا في القهوة. ولقينا هذاك السيد، تبين لي هذاك السيد اللي عنده ال sac هذاك معاه في l'affaire، هذاك صاحبه معاه في l'affaire، والاخر قال لك هذا، قال لك حنا صحابي وتنعرفهم وكذا وكذا، ولكن ما قلنا للسيد بحالك خلينا تما. وقلبنا ال sac ديال الاخر، حنا نلقاو فيه ثلاثة ديال دوك فونتولين، دوك ديال المالين لازم عندهم الضيقه، ذاك الدواء تيديروا هكا، عنده ثلاثة جداد. انما قال لك اودي انا مريض بلازم، فين تتعرف هادو؟ قال لك كذا كذا. قلنا la carte ديالك مكناسي، قلت علاش نمشي معاهم؟ هادي قال لك وانا صحابي وتنعرفهم وهذا وهذا. جلس ليه، جلسنا ليه، بقينا تنبحثوا مع دوك خياتنا، تنبحثوا معاهم، لقيناهم كيفاش تيديروا العملية. اعترفوا عندهم ما يقولوا. تيدخل الاول الحمام، وهنا تنبه الناس اللي تراقبوا الحوايج في الحمامات. تيدخل هو الاول الحمام، وتيدخل تيحيد حوايجو، تيديرو في واحد البيكه بلاستيك، تيدخل لداخل. الاخر تيدخل من بعدو وتيدخل هاد ال sac، تيحط ال sac حداه. امو تيدخل تيعرف الاخر حوايجو فين كاينين، تعرف الميكا كي داير، تيلبس يحط حوايجو في واحد ال sac كبير، تيحطو، تيهز ديك الميكا ديال الاخر تيخشى تيسد عليها، تيعوم وهذا وهذا، تيخرج هو ال sac اللي دخل الثاني تيخرج هو الاول، تيهز حويجات تيهز ال sac تيخرج الاخر تيدير اللعبة ديال اداو لي حوايجي، المهم تيربحوا ديك الفلوس اللي تيديو وهذا وهذا وهذا. قلت ليه دابا نتوما ما تجيوش شي مدينة، شحال من حمام تديروا؟ وقال لي وديك بحال هذه المدينة وكا صغيرة تنديروها حمام واحد، تيجيب الله ديك 50 فرانك 60 فرانك كيمشيو، والمدينة اللي كبيرة تنديروا جوج حمامات ثلاثة. وقلنا لهم هاد خينا هذا اللي معاكم راه فين جالس شنو هو؟ قال لك اودي هو تيدير الخدمة ديال الفونتولين. كيفاش هاد الخدمة ديال الفونتولين؟ قال لك اودي هذا تيطيح في الشارع، تيكون غادي تيطيح في الشارع وتيبقى يجبد هذيك ديال لازم خاوية. وتيبقى يديرها، تيقول ما عنديش اخوتي، ما عنديش، عاونوني اخوتي، شريوا لي غا وحده، ها وحده شريوها لي كذا كذا. الناس واش لي شي تمشيو la pharmacie تيجيبوا لي وحده ولا جوج، تيجيبهم لي، الله يرحم الوالدين، صافي اخويا صافي. تيديرها في هذه الحومه ويديرها ليه ويديرها ليه، وتيعرفوا هما اللي لازم تيجمع 10 12 20 من تيدخل تيبيعوا من صحابو اللي عندهم لازم، يكون عندهم الضيقه. شوف على نوع ديال الجرائم، شوف على منكر كي داير. شوف هاد الجوج تيلعبوا على الحمامات، تيدي لي حوايجو والاخر بقى في الحمام، وهذاك صاحبهم عارفين انه مجرم وعارفين اللعبة اللي تيدير، هو تيهز ديك الشطاشه اللي تنقولوا حنا ديال فونتولين وتيديها وتيطيح بوحدو، تيطيح بوحدو في شي زنقه وتيطيح وتنوض هذاك واحد فيهم الا تبعو تيقول لهم اسيدي الله يرحم والديكم شي واحد يشريها لي الاخوان، شي واحد يشري لي هذه، وتيمشي يشريوها ليه الناس. كما قلنا هذاك اللي تيدير ديك فونتولين، تيدير داك الدواء، وانا ما عرفتش بشحال تيتباع، ما عرفتش 50 درهم ولا 60 درهم الله اعلم. هذاك تيطيح في الشارع، تيبقى يخبط تيطلع التروطوار وتعرف فين يمشي. كما قلت تيمشي تقريبا la pharmacie، سواء la pharmacie permanence او شي pharmacie، ثم تيطيح باش الاخر تيسال عليه يقول لهم الله يرحم والدينا ودينا ما عندي شيء، اللي يشري شي وحده الله يرحم والديك، ولا جوج ولا هادي ولا هادي ولا هادي. تيمشيو الناس نيتهم يشريو عليه، تيشد الله يرحم والديه، تيدير ها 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 الله، تيجلس تيخبيها وليتي شوية شوية الحمد لله. ما يشرب عطيوه ما يشرب، اخوتي راه ما عنديش، راني مسكين وعندي وليدات وعندي كذا. تيعطيو الناس يدوروا معاه، تيربح الفونتولين ولا تيعطيو الناس اللي كانوا مجمعين، مسكين ما عندوش، راجل اخر خرج يباني يبقى فيك. وتيجمع هذوك لما بحثنا معاه كان تيجمعهم وتيديهم، وعارفهم ناس يعرفوا clients ديالو، ناس عندهم الضيقه، وتيمشي عندهم وتيبيع لهم شوية بثمن رخيص. قال لك اسيدي هذه هي معيشتي، هذه هي خدمتي. وحنا تنجيو شي مدينة بثلاثة، هادو تيمشيو يخدموا الحمام، هذاك تيمشي يخدم الحمام، وهذا تيعاونني في هذا، ولما تيجي تنتلاقاو وتنهزوا الضربه، اما مدينة كبيرة نمشي حومه اخرى، وما يدخل الحمام وانا نطيح في الشارع وهذا، وتقداو. تكوين عصابة اجراميه والسرقه، تكوين عصابة اجراميه ونصب الاحتيال، وقدمناهم الجنايات، قدموا الجنايات. وتن نعاود ناكد، خدمت انا في l'affaire وصوبت ديك المسطره وجبت جميع ظروف التشديد اللي يمكن دار باش جريت القضية من جنحي الجنائي، وجريتها من جنحي الجنائي واجتهدنا فيها ومشاو الجنايات. هنا تنقول ضباط الشرطة القضائية وتنقول هذا ما تكون جريمة من هذا النوع واخا تكون جنحه، ولقيت ظرف من ظروف التشديد اللي غنزيدها ليه باش تمشي جناية، تمشي جناية، لانه تستغلوا الطيبوبه ديال الناس وتستغلوا الانسانية ديال الناس. واحد طيح في الطريق شري الدواء هو نصاب، جاب 4 ولا 5 عنده مقادهم تيزوهم، واحد شري حوايجه في الحمام وجيت تعاونوا وتمدي المساعدة هو نصاب. وهنا البوليس ما يزربوش، واحد مشاو ليه حوايجه في الحمام ما تزربش، بحث معاه بشوية، بحث معاه بشوية، ربما يجيب الله التيسير. كيفاش مشاو لك في العمر، مشاو لك منين انت، فين ساكن هنا، فين كاين دار، فين كاين هادي، فين كاين هادي، مشيو معاه واش عنده دار تما او شي بلاصة تما، تقدتي ماشي من ديك المدينة، تقد تقول لي انت لبستي حوايج لبسناك ورينا فين ساكن، هاد من جيتي، بقى ما عنده حتى حاجة، تيضرب ويزيد، لان ما كاينش واحد ساكن في المدينة وبدا داك الشيء وسط المدينة والناس يعرفوه من المدينة، يلعبوا في المدينة، يلعبوا في المدينة، يلعبوا في المدينة. تنسعوا الله السلامة والله يبعدنا من هذا النوع ديال الناس. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.